السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تلاميذ الأعزاء تلاميذ أولى باك. نلتقي في فيديو جديد ديال درس كومبورتمون غلوبال دان سيركوي إلكتريك. هذا هو لو دوزيام كور ديال لا بارتي إلكتريسيتي بروميير باك. إن شاء الله في هاد لو كور غادي نشوفو دي نوسيون جداد لي هما مهمين أكتر من بروميير كور. داكوغ خليكم معايا في هاد لا فيديو إن شاء الله، يعني باش نحيدو علينا هاد لا بارتي إلكتريسيتي ونخدمو إن شاء الله دوطخ إكزيرسيس. نبداو على بركة الله. بالنسبة لا بروميير بارتي اللي عندي هي ترانسفير دينيرجي إلكتريك بوندون اون دوغي دلتا تي، يعني انتقال الطاقة الكهربائية خلال مدة زمنية دلتا تي. بطبيعة الحال الانرجي إلكتريك راه دائما كتعلق بالمدة الزمنية عكس لا بويسونس. أول بارتي غادي نشوفو أو نيفو دو ريسيبتور، انتقال الطاقة الكهربائية على مستوى ان ريسيبتور. باغمي لي ريسيبتور اللي شفنا في لو بروميير كور شفنا ان موتور، ان إلكتروليزور et une lampe. D'accord, donc هاد 3 هما علاش كنهضروا دابا. داكوغ بالنسبه لهاد لو بروميير بالنسبه لو شيما دان ريسيبتور بتناه في الدرس الاول بحال هكا. داكوغ ما درناش هاد جوج رموز حنا نهضروا عليهم دروك. بالنسبه لهاد لو شيما قلنا هاد لو شيما كيتسمى او هاد التمثيل كيتسمى كونفونسيون ريسيبتور. كونفونسيون ريسيبتور يعني ان لو سونس دو كورون الكتريك كيكون عكس لو سونس دو لا طونسيون اونتر لي بور ديال هاد الريسيبتور. ديما بالنسبه للريسيبتور لو سونس دو كورون عكس لو سونس ديال الطونسيون كتسمى كونفونسيون ريسيبتور. هاد او بريم كتسمى لا فورس كونتر الكتروموتريس دي ريسيبتور. ما غاديش نشرحها دابا، غادي نخليها حتى لابارتي الثانيه فاش غادي نهضر على الجينيراتور. داكوغ عقل عليها او بريم كتسمى فورس كونتر الكتروموتريس دي ريسيبتور. هاد او بريم شنو هي يعني البعد ديالها او لا ديمونسيون ديالها راه سي اون طونسيون. هاد او بريم سي اون طونسيون. هاد او بريم و ار بريم بالنسبه لان ريسيبتور صافقين. هاد لي بارامتر هاد جوج بحال قلتي المميزات ديال ان ريسيبتور. مميزات ديال ان ريسيبتور ضروري خصكم نعرفوهم، يعني سواء كيعطيهم لنا داك لو فابريكون ولا. داكوغ ضروري خصهم يكونوا عندنا هاد لي دو كاركتيرستيك، هاد او بريم و هاد ار بريم. او بريم كتسمى لا فورس كونتر الكتروميتريس دو ريسيبتور، هي سي اون طونسيون بالفولت. ار بريم ريزيستانس انترن. صافقين بطبيعة الحال اي كومبوزونت الكتريك راه عندها ريزيستانس، هذه كتسمى ريزيستانس انترن، يعني ديال هي لا ريزيستانس ديال الريسيبتور. سواء كان هذا الريسيبتور موتور ولا الكتروليزور او يعني لومب. لا لوا دوم بوغ ان ريسيبتور شنو كتقول لي لا لوا دوم؟ لا لوا دوم بوغ كونديكتور اوميك راه شفنا هي U كتساوي R في I. بوغ ان كونديكتور اوميك عندنا U كتساوي هي R فوا I موصل اوميك. هذا بوغ ان ريسيبتور، يعني هذا الريسيبتور يعني سواء قلنا موتور ولا الكتروليزور اكسيتيرا. شنو كتساوي شنو كتقول لي هاد لا لوا دوم؟ لا طونسيون اونتر لي بورن ديال هاد الريسيبتور راه كتساوي لا فورس الكتروموتريس او عفوا كونتر الكتروموتريس ديالو بلس لا ريزيستانس انترن فوا لانتونسيتي دو كورون. داكوغ هاد لا لوا راه ضروري خصك تكون حافظها صافقين عندها رقاب. داكوغ لا طونسيون اونتر لي بورن ديال الريسيبتور لا طونسيون او ا بي كما كنا في الاول كنرمزو توجور لا طونسيون اونتر لي ريسيبتور لا طونسيون ا بي كتساوي او بريم يعني لا فورس كونتر الكتروموتريس بلس ار لا ريزيستانس انترن فوا اي، يعني فوا لو كورون لانتونسيتي دو كورون اللي كدوز فيه تو سامبلومون. ضروري خصك تكون حافظ هاد يعني هاد لا لوا دوم. بالنسبه لو بيلون انرجيتيك، كيفاش لو بيلون انرجيتيك؟ يعني الحصيله الطاقيه صافقين، يعني يعني الانرجي الكتريك اللي غادي كي دوا غوسي هاد الريسيبتور، يعني لاش غادي تتحول. داكوغ هذا هو البيلون انرجيتيك. اون سي كو لينيرجي الكتريك غوسي بار ان ريسيبتور. شفنا في الدرس الاول ان لينيرجي الكتريك غوسي بار ان ريسيبتور راه كتساوي هي لا طونسيون فوا لانتونسيتي دو كورون فوا دلتا تي. توجور لينيرجي راه هي لا طونسيون فوا لانتونسيتي دو كورون فوا دلتا تي، خصك تكون حافظها. وكنعرفوا ان U A P يعني لا طونسيون او بور دان ريسيبتور كاين شفنا هي كتسمى لا لوا دوم كتساوي او بريم بلس ار بريم فوا اي. داكوغ يعني ان الا جينا عوضنا هاد U بهاد او بريم بلس ار بريم فوا اي شنو تعطيني؟ تعطيني هي هادي. هي او بريم بلس ار بريم فوا اي بلس اي فوا دلتا تي. داكوغ غادي نحاولو نقسمو هاد لي دو بارتو. شنو تعطيني؟ تعطيني جوج ديال
جوج ديال لي او جوج لي تيرم داكوغ جوج لي تيرم لو بروميير تيرم فيه او بريم فوا اي فوا دلتا تي لو دوزيام تيرم اي بريم فوا اي او كاري فوا دلتا تي هاد لو دوزيام تيرم ديجا كنعرفوه ديجا شفناه في الدرس الاول دونك الدرس الاول راه قلت لكم فواحد لا بارتي لا بويسونس ديسيبي باغ اي في جول راه كتساوي هي ار فوا اي او كاري داكوغ او l'énergie dissipée par effet de Joule كتساوي R fois E au carré باش نحصلوا على l'énergie كنضربو toujours في دلتا تي دونك دائما باش نحصلوا على l'énergie dissipée par effet de Joule راه هي la résistance fois l'intensité de courant au carré d'accord fois دلتا تي بطبيعة الحال دونك هاد la deuxième partie متفقين هنا ضربنا E في دلتا تي درنا R prime au carré fois دلتا تي هاد la deuxième partie راه هي l'énergie dissipée par effet de Joule le récepteur وهاد la deuxième partie كتسمى l'énergie utile دونك W électrique هاد لو W électrique أو هاد l'énergie électrique هي l'énergie اللي غادي يستقبل ليا ان ريسيبتور متفقين l'énergie reçue par un récepteur دونك l'énergie اللي غادي يستقبل ان ريسيبتور يعني واحد مثلا جينيراتور راه هي لا طونسيون او ا بي فوا لانتونسيتي دو كورون فوا المدة الزمنية ديال تي داكوغ هاد l'énergie شنو غادي يدير الريسيبتور غادي يحولها لواحد l'énergie اللي هي utile متفقين شنو كتساوي هي او بريم فوا اي فوا دلتا تي متفقين واحد الجزء من ديك الانرجي ضروري غادي يضيع ليا سو فورم يعني دي فيت جول سو فورم دينيرجي عفوا دينيرجي تيرميك يعني اكوز دي فيت جول داكوغ دونك هاد لو بروميير انرجي هي الانرجي اللي غادي يستقبل دبليو الكتريك شنو كتساوي هي يو ا بي في اف دلتا تي داكوغ لا دوزيام انرجي هي الانرجي اوتيل هاد الانرجي اوتيل بالنسبه للالكتروليزير هي الانرجي شيميك بالنسبه للموتور هي انرجي ميكانيك وبالنسبه لللومب هي انرجي رايونونت بلس الانرجي يعني اللي غطي عليا سو فورم دو شالور دونك هذه هي الانرجي اوتيل داكوغ هذه الانرجي ديسيبي باغ في جول داكوغ تو سامبلومون وهذه دونك فينالمون الانرجي الكتريك اللي غادي يستقبل ليا واحد الريسيبتور راه كتساوي الانرجي اوتيل بلس الانرجي ديسيبي باغ في جول تو سامبلومون دونك بالنسبه للغوندمون دان ريسيبتور غوندمون دان ريسيبتور يعني المردود ديال الريسيبتور هاد الغوندمون كيبين لينا هو واحد لا غروندور كتبين لينا يعني الكفاءة ديال واحد الريسيبتور متفقين يعني بلو داك لو غوندمون يعني اي غروند يعني بلو داك الريسيبتور اي افيكاس دونك احنا غنشوفو شنو كيساوي الغوندمون دان ريسيبتور الغوندمون كيساوي لينيرجي اوتيل على لينيرجي الكتريك اللي عطيتيه او لا بويسونس اوتيل على لا بويسونس الكتريك اللي عطيتيه اللي استقبل داكوغ دونك لينيرجي اوتيل قلنا هي الانرجي اللي كيعطينا الا عندك موتور راه هي الانرجي ميكانيك الانرجي الكتريك اللي عندي هنايا في الدينوميناتور يعني في المقام راه هي الانرجي اللي استقبل تو سامبلومون دونك هذا التعبير الاول بالنسبه للتعبير الثاني شنو كنعرفوا الانرجي اوتيل شنو كتساوي لا فورس الكتروموتريس قلنا فوا اي فوا دلتا تي متفقين و دبليو او يعني انرجي الكتريك راه كتساوي قلنا هي يو ا بي في اف دلتا تي دونك هادي كان ديال الفوق غادي عندي ديال تحت دونك غادي متفقين غادي نوضع لي تيرم ديالي داكوغ دونك غادي نختزل باي هنايا و دلتا تي غتبقى ليا هي او بريم على يو ا بي و يو ا بي بالنسبه لا لوا دوم قلنا اش كتساوي قبيله هي او بريم بلس ار بريم فوا اي داكوغ دونك هذا تعبير اخر ديال الانرجي ديال الغوندمون دان ريسيبتور دونك التعبير الاول هو الانرجي اوتيل على الانرجي الكتريك او لا بويسونس على لا بويسونس الكتريك راه هذه من هذه بحال متفقين لان الانرجي راه كتساوي هي لا بويسونس في دلتا تي دونك اختزلتي بدلتا تي بقات لك بي اوتيل على بي الكتريك او هي او بريم على او بريم بلس ار فوا اي عندك جوج لي تيرم دونك امتى كنخدموا هاد لي تيرم وامتى كنخدموا هاد لي تيرم على حسب المعطيات الا عندي هاد المعطيات عندي الانرجي الكتريك الانرجي اوتيل غادي نخدم هاد يعني هاد العلاقه عندي فورس كونتر الكتروموتريس وهاد لا ريزيستانس دونك هادي لا ريزيستانس انترن ار بريم سميناها ار بريم راه غادي نخدم هاد لا ريلاسيون بطبيعه الحال دونك جوج لي ريلاسيون عندي بالنسبه للغوندمون دان ريسيبتور دونك لو غوندمون est une grandeur sans unité peut s'écrire en pourcentage ou toujours inférieur à 1 d'accord ديما كتكون inférieur à 1 d'accord ما كاينش شي ريسيبتور لو غوندمون كيساوي 1
دونك الا قلتي لي كيساوي واحد يعني ان داك الريسبتور ما كيضيعليش لينيرجي سو فورم دو شالور، متفقين؟ وهذه ما كايناش، داكوغ؟ ما كاينش شي ريسبتور ما كيضيع ديك لينيرجي كامله اللي كنعطيه كيحولها كامله لانرجي اوتيل، متفقين؟ ما كاينش شي ريسبتور يعني كياخد لينيرجي كامله. دونك الا قلتي لي ان هاد الريسبتور ان الغوندمون كيساوي واحد، يعني دبليو اوتيل على دبليو او كتساوي واحد، يعني ان دبليو اوتيل كتساوي دبليو او، يعني كاع الانرجي الالكتريك اللي عطيناه يعني كي لا غوسو حولها كامله لانرجي اوتيل، وهذه ما يمكنش، داكوغ؟ ميم لي ميور موتور ولا لي بلي بيرفورمون موتور يعني اللي كيكونوا يعني تري بيرفورمون ما كيوصلوش 100%، كيوصلوا ماكسيموم 90% 92% اكسيتيرا، داكوغ؟ دونك ما يمكنش الغوندمون كيساوي واحد، توجور هو انفيريور ا 1 اولا كنعبروا عليه اون بورسونتاج، داكوغ؟ السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. دونك غادي نمشيو دابا للترونسفير دينيرجي او نيفو دو جينيراتور. دونك تو دابور ان جينيراتور، هذا هو الشكل ديال ان جينيراتور، الشيما ديالو عفوا. دونك الشيما ديالو وهاد لا كونفونسيون كتسمى كونفونسيون جينيراتور. دونك لو سونس دو كورون على طبيعة الحال غادي مع لو سونس دو لا طونسيون يو بي ان. دونك الجينيراتور نقدروا نمثلوه بهاد التمثيل، نمثلوه الجينيراتور حتى هو راه عنده اون فورس الكتروموتريس، عنده واحد لا فورس كتسمى فورس الكتروموتريس او، متفقين؟ وعنده واحد لا ريزيستونس انترن، عنده واحد المقاومه، متفقين؟ كاين شي جهاز ما عندوش مقاومه، الاسلاك حتى هما عندهم مقاومه. دونك هاد او كتسمى لا فورس الكتروموتريس. هاد لا فورس الكتروموتريس راه هي اللي كتعطي ديك لا فورس لي زيليكترون يعني باش يتحركوا في لو سيركوي. دونك بلو هاد لا فورس الكتروموتريس اي غون، كلما كانت هاد لا فورس الكتروموتريس كبيره كلما كانت لانتونسيتي دو كورون كبيره. والانتونسيتي دو كورون شنو هي لانتونسيتي دو كورون؟ راه هي الدي بي ديال الكورون، متفقين؟ هي الدي بي، هي الصبيب ديال لي زيليكترون، صبيب ديال لي زيليكترون باغ اونيتي دو طون، متفقين؟ يعني هو عدد لي زيليكترون او كميه لي زيليكترون اللي كيمشيو يعني في واحد المده زمنيه. دونك بلو او اي غروند، كلما كانت او كبيره كلما داك العمود او داك لا بيل كتعطيني واحد لانتونسيتي دو كورون كبيره. دونك هاد او بحال قلتي شي مضخه كتدفع ديال الالكترونات، كلما كانت او كبيره يعني كلما كانت ديك لا فورس عند لو بيل باش تدفع لي زيليكترون كبيره، تو سامبلومون. بالنسبه لا فورس كونتر الكتروموتريس اللي قلنا قبيله على الريسيبتور، قلنا عنده لا فورس كونتر الكتروموتريس العكس. هاد الريسيبتور سميناها كونتر الكتروموتريس لان كتلعب العكس تاع الاولى. هاد لا فورس اللي عند الريسيبتور يعني كتقاوم لو باساج دو كورون، فهمتين؟ دونك هادي كلما كانت كبيره الكورون كيكون كبير، الكورون كتكون كبيره. وبالنسبه للريسيبتور كل او بريم ديالو كلما كانت كبيره بطبيعه الحال لانتونسيتي دو كورون غادي تنقص. دونك هذه كتعبر على يعني على المقاومه ديال لانتونسيتي دو كورون، داكور؟ داكشي سميناه كونتر الكتروموتريس. دونك بالنسبه لان هاد الجينيراتور نقدروا نعبروا عليه بهذا الشكل عاوتاني، متفقين؟ في هذا الشكل هذا هو الشكل ديال ان يعني شيما كونفونسيونيل، الرمز الاصطلاحي ديال ان جينيراتور، عفوا. دونك يمكن نعبروا عليه بهذا الشكل. شنو هو هذا الشكل؟ وهو هذا جينيراتور، سي ان جينيراتور ايديال، متفقين؟ زائد واحد لا ريزيستونس. جينيراتور ايديال هو واحد الجينيراتور اللي ما عندوش مقاومه، زائد واحد المقاومه هنايا، واحد الكونديكتور اوميك اللي عنده واحد لا ريزيستونس ار، داكور؟ دونك هنايا هاد لا طونسيون يو بي ان شنو كتساوي لا طونسيون يو بي ا زائد يو ا ان، بحال عندي علاقه شال، داكور؟ يو بي ان راه كتساوي يو بي ا زائد يو ا ان. لا طونسيون يو بي ا راه كتساوي او، متفقين؟ او الا كانت مثلا كتساوي 10 فولت، دونك يو بي ا راه كيساوي 10 فولت، داكور؟ و لا طونسيون يو ا ان، هاد لا طونسيون يو ا ان هادي سي ان ريسيبتور، هذا سي ان ريسيبتور ولا كونديكتور اوميك. لو سونس دو كورون غادي مع لو سونس ديال لا طونسيون، ولا كان لو سونس دو كورون غادي مع لو سونس دو لا طونسيون راه غادي نديرو بطبيعة الحال موان ار فوا اي. دونك هاد يو ا ان خاصنا نديرو ليه موان ار فوا اي لان هاد لا طونسيون يو ا ان راه نيجاتيف. دونك هذا سي ان ريسيبتور، قلنا خصو يكونوا معكوسين، ولكن هنايا حيت حنا كنمثلو لا طونسيون يو ا ان، داكور؟ دونك هنا غتكون عندي موان، ما عليناش. دونك هنايا
هاد لا طونسيون يو بي ان راه هي لا طونسيون اونتر لي بورون دان جينيراتور. متفقين؟ دونك من هنا منين جاتني من هاد الشيما هذا. هذا سي ان جينيراتور ايديال ما عندوش مقاومه، وهذه سي ان ريسيبتور. دونك بحال فككنا هاد الجينيراتور يعني جوج ديال لي كومبوزونت الكتريك. دونك فينالمون هذا هو لا لوا دوم بوغ ان جينيراتور، كيتسمى لا لوا دوم بوغ ان جينيراتور. دونك هو لا فورس الكتروموتريس ديال الجينيراتور موان هنا كنديرو موان ار فوا اي. U P1 بالفولت، E بالفولت، R بالأوم، و I بالأمبير. دونك جو بونس راه كلشي واضح. دونك البيلون انرجيتيك يعني البيلون انرجيتيك الحصيلة الطاقية، كيفاش كتوزع الطاقة، يعني كيفاش كتوزع الطاقة في الجينيراتور، هادي هي البيلون انرجيتيك. متفقين؟ البيلون انرجيتيك هي واحد الحصيلة، داكشي اللي عندي في الأول وداكشي اللي عندي في الآخر. دونك هنايا غادي نبداو كيما درنا مع الريسيبتور. هادي عندنا U P n كتساوي E moins R fois I. داكوغ، يعني لا لوا دوم بوغ ان جينيراتور. دونك اش كتساوي U P n؟ U P n هادي غنضربوها في I دلتا تي، وهادي غنضربوها في I دلتا تي. راك عرفتو علاش؟ إلا ضربتي لا طونسيون في I دلتا تي راه تحولها لإنرجي. دونك هادي غنضربوها في I دلتا تي، وهاد لا بارتي كاملة نضربوها في I دلتا تي. شنو تعطيني؟ هاد لا بارتي هادي غنجيبوها لهنايا، وهادي غنجيبوها لوطخ كوتي. داكوغ؟ دونك هاد لا بارتي هادي جات لهنايا هي يو اي دلتا تي. شنو تعطينا؟ يو كتساوي يو بي ان اي دلتا تي زائد ار او كاري دلتا تي. يعني بحال جبنا هادي لهنا. داكوغ؟ بحال داكوغ، جبنا هاد لابارتي لهنايا باش ولاتنا بوزيتيف. دونك شناهي هاد يو دلتا تي؟ هاد او اي فوا دلتا تي كتسمى لينيرجي توتال. لينيرجي توتال اللي عند ان جينيراتور. لا فورس الكتروموتريس اي في دلتا تي كتسمى لينيرجي توتال. داكوغ؟ دونك هي لينيرجي. دونك هي لينيرجي شيميك اللي كانت عنده في الاول. دونك حنا كنا خدامين بان بيل، ولا اون بيل عفوا، خدامين بان بيل. كنعرفوا ان لي بيل كيفاش كيعطيونا لينيرجي، يعني كيديروا دي رياكسيون شيميك، وديك لينيرجي شيميك اللي كتكون عند لا بيل كتحول ليا لانرجي الكتريك. هذيك هي لينيرجي توتال. دونك هي لينيرجي اللي كانت عنده في الاول اللي تحولت من انرجي شيميك لانرجي الكتريك. داكوغ؟ دونك هذيك لينيرجي شيميك كنسميوها لينيرجي توتال. ها هي مكتوبة هنا. L'énergie totale du générateur qui a une forme chimique de la pile et les batteries. Donc, les batteries les voitures une forme mécanique des alternateurs. Donc, l'énergie totale هي l'énergie chimique اللي كتكون في la pile أو لا في les batteries les voitures. أو لا هي l'énergie mécanique اللي كتكون في les alternateurs. Les alternateurs هو المنوب ديال الدراجة راه حتى هو سي ان جينيراتور. يعني من خلال لينيرجي ميكانيك اللي كتكون عندنا كنحصلوا على انرجي الكتريك. دونك هذيك لينيرجي ميكانيك لالتيرناتور هي لينيرجي توتال. داكوغ؟ دونك شنو كتساوي؟ هي لا فورس الكتروموتريس فوا اي فوا دلتا تي. دونك لا دوزيام انرجي دبليو او. هاد دبليو او راه هي لينيرجي اللي غادي يعطي السيركوي. متفقين؟ دبليو او هي لينيرجي الكتريك فورني بار لو جينيراتور او سيركوي. دونك سي لينيرجي اوتيل. داكوغ؟ دونك اول انرجي الانرجي توتال اللي يعني كانت عندي انرجي شيميك. متفقين؟ هي الانرجي شيميك اللي كاينه في الجينيراتور. دوزيام انرجي هي الانرجي اللي غادي يعطي السيركوي. ولا دوزيام انرجي هنايا بلس ار او كاري فوا دلتا تي اللي راه شفناها قبيله هي الانرجي ديسيبي باغ في جول. ديما هذيك ار اي او كاري دلتا تي هي الانرجي تيرميك. داكوغ؟ ديما ار اي او كاري هي الانرجي تيرميك. دونك عندي 3 انرجي في الجينيراتور. لا بروميير انرجي هي او اي دلتا تي هي الانرجي توتال، يعني هي الانرجي شيميك، هي الطاقه الكليه اللي عند الجينيراتور. الدوزيام انرجي هي الانرجي ديسيبي باغ في جول، يعني هاد الانرجي اللي غتكون شيميك ماشي كاملها غادي يعطيها الجينيراتور، ماشي كاملها ديك الانرجي شيميك اللي حول الجينيراتور من شيميك لطاقه كهربائيه، ماشي كاملها غادي يعطيها للدار، لا واحد شويه غادي يعملها سو فورم دي في جول. متفقين؟ دونك الانرجي شيميك جزء منها غيطيع سو فورم دي في جول، وجزء منها غادي تعطى للطاره اللي هو او بي ان هو اف دلتا تي تو سامبلومون. دونك هذيك الانرجي توتال راه ماشي كاملها غادي تمشي للسيركوي. دونك فينالمون دبليو توتال يعني الانرجي توتال كتساوي الانرجي الكتريك اللي تعطى لي سيركوي فورني اي سيركوي زائد الانرجي ديسيبي باغ في جول. دونك كير عقل عليها هاد الانرجي توتال راه كنقصدو بها يعني الانرجي شيميك اللي تحولت عندي بسبب لي رياكسيون شيميك تحولت لانرجي الكتريك. متفقين؟ هذيك الانرجي الكتريك
ماشي كاملة كتحول ما كتعطى للطرا، جزء منها كيضيع بسبب لينيرجي انترن ديال الجينيراتور هاد اغ هادي تو سامبلومون. دونك لو روندمون دان جينيراتور، لو روندمون دان جينيراتور يعني الكفاءة ديال ان جينيراتور غادي نشوفوها حتى هي هنايا. دونك باش كنعرفو ان جينيراتور بلي بيرفورمون دان نوتر جينيراتور، دونك هنايا الروندمون ديالو اش كيساوي لينيرجي الكتريك على لينيرجي توتال. لينيرجي الكتريك راه قلنا هي يو بي ان فوا اف دلتا تي، والانرجي توتال هي او في اف دلتا تي. دونك هنايا غادي نحاولو نحصلو على علاقة أخرى. دونك هادي راه العكس تاع الأخرى لها. بالنسبة للريسيبتور لينيرجي الغوندمون ديالو راه هو لينيرجي اوتيل على لينيرجي الكتريك، هنايا العكس لينيرجي الكتريك على لينيرجي توتال. دونك هادي كتساوي او بي اي دلتا تي على او اي دلتا تي. جوست عوضنا داكوغ، غنختزلو ب اي دلتا تي تبقى لنا او بي ان على او بي ان في الجينيراتور هي او موان ار فوا اي داكوغ على او. غادي نشرو هادو، تنبقى نشرو هاد لابارتي وهاد لابارتي، غتعطيني هي او على او ناقص ار فوا اي، او على او هي ان، تنبقى موان ار فوا اي على او. دونك دائما الغوندمون قلنا انفيريور ا 1 سيكسبريم اوسي اون بورسونتاج. دونك هادو هما لي دو غولاسيون ديال الجينيراتور. دونك باش تعقد عليها، الانرجي الكتريك ديال ديما كتكون عندنا الانرجي اللي كبيره، ديما في الغوندمون كتكون ديال الانرجي اللي كبيره. هنا الانرجي توتال بالنسبه لان جينيراتور، وبالنسبه للريسيبتور الانرجي اللي كبيره راه هي دبليو في الكتريك. دبليو في الكتريك اللي كيستقبل، هو اللي كيستقبل، هذه كتسمى الانرجي الكتريك. والانرجي اوتيل ما عمرها تقدر تكون اكثر من الانرجي الكتريك بطبيعه الحال اللي كيستقبل. دونك باغ اكزومبل بالنسبه للغوندمون تاع الجينيراتور، بالنسبه للالتيرناتور المنوب ديال الدراجه مثلا، الغوندمون ديالو كيوصل حتى 98% باغ اكزومبل، داكوغ، بحال 98%، يعني 2% ديال الانرجي راه كتضوي عليا سو فورم دو شالور، داكوغ، اكسيتيرا. لي فوتوبيل مثلا، ديك لو فوتوبيل الواح الشمسيه تا هما سو دي جينيراتور، الغوندمون ديالو ما كيفوتش 15%. دونك الانرجي اللي كتجيهم من لو سولاي متفقين ما كيقدروش يكونفيرتيوها توتالمون اون انرجي الكتريك، متفقين، يلاه 15% اللي كتحول يعني الانرجي الكتريك اكوز ديال الريزيستانس ديال السيركوي تو سامبلومون. دونك دابا نديرو لا دوزيام بارتي ديال الكور، هي لا بارتي فينال، داكوغ.